السلام عليكم البنات، صباح الانوار عليكم. نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. بدايه اسبوع موفقه ان شاء الله لينا ولوليداتكم الجميع يا ربي. الوغ اليوم غنصايبوا دي كيش، ما عندكيش الزبده غنصايبوهم بزويته بلديه. ما بغيتيش زويته بلديه ديري يعني حتى هي ما كانتش متوفره، نديروا زيت نباتيه. الوغ لي كيش ديال اليوم كما بان لكم بدون زبده ان شاء الله كيجيو بنان وزوينين. الوغ حاجتنا في نص كيلو ديال الدقيق، عندي واحد 6 معالق ديال زيت العود. نو فيغ مزور غادي نخدمو ونقول لكم المقادير باش مابقاوش. الوغ قلنا نص كيلو ديال الدقيق بيان سور مغربل. عندي 6 معالق ديال زيت العود. الا ما كان شيء نديرو زيت نباتيه. عندي ملحه وابزار، غادي ندخل مزيان، غادي نبسسها مزيان. زعزعتكم على الصباح. انا هاد لي كيش كنطيبهم نص طيبه، كنديرهم في كونجيلاتور، وقت ما احتاجيتهم كنعمرهم يجيو ساهلين. غادي نديرو معلقه صغيره عامره ديال لا موطارد، بالنسبه للتنسيم انا هادشي اللي غادي ندير. نتوما بامكانكم تنسموا باي حاجه، يعني ما اكتفيت بديك معلقه د لا موطارد هي اللي اكتفيت بها. بامكانكم ديروا الثوم، ديروا بصل، نديروا بيضه، ديروا الزعتر، ديروا يعني زبدات ديروا بودر ديال الكوري، ديروا اي حاجه بغيتوها، سينا تخليوها غير هكا هكا كتجي مزيانه. وكتبقاو تلعبوا ديك الساعه في هذا في الحشوه هي اللي تنسموا كيف بغيتو. عندي هنا ماء بارد، نبقى نزيد شويه بشويه. انا كنجمع، ما كندلكش، غير كنجمع بيديا. الفرق مع هاد ديال هاد العجين مع العجين ديال الزبده اننا ملي كنخدموه العجين ديال الزبده ملي كنخدموه يعني كنشكلوه كره، كنديروه في الثلاجه كيرتاح مزيان واحد ساعه هكا، يعني كل ما ارتاح كل ما مزيان. وملي كنشكلوه في القوالب ديالنا كنعاودو ندخلوه. انا بالنسبه ليا ملي كندير هذاك ديال الزبده كندخلو المجمد فريمون حتى كيجمد، وعاد كنديرو في يعني ديريكت كندخلو الفران. اما هذا لا، هذا غنخليه يعني ما غنجمعوه دابا، غنخليه واحد نص ساعه غير في هكا في يعني في المطبخ، وغادي نخدموه وكندخلوه في ساعه. يعني غير كنديروه في فوالا. دابا تجمعات غتكون خدات ليا واحد 6 ديال المعالق على حسب نوعيه الدقيق. نديرها في البلون هنايا باش نجمعها. نحيد لكم هذا، قلت لكم هذا يعني كنشكلوه كنديروه في القوالب ديالنا بعد ما كيرتاح واحد نص ساعه غير في المطبخ، نص ساعه حتى ساعه صافي. وكنشكلوه يعني في القوالب ديالنا وكنتكوه وكنديروا ليه بيان سور هذيك قاعده المشهوره ديال اننا كنعمرو اما بحماص اما المهم كنتقلوه بشي حاجه وكندخلوه ديريكت لهذا للفران. فوالا انا جمعتها دابا شفتوا، يعني ما عجنتها ما حتى شي حاجه، نجمعها غير بيديا هكايا. غادي نجمعوا هذا الشيء الكلاكسي هذا اللي كيكون عندنا هنا. هادو كيصلحوا حتى بالنسبه للغديوه ديال الدراري، الناس اللي كيصيفطوا وليداتهم للمدرسه، يعني تعمروهم كينحوا شوات بزاف بزاف تبارك الله ما شاء الله. لها ديري غير خضيره مشحره كيجيو زوينين. صافي غادي نديرهم في كما شفتوا ها هي، يعني ما كتحتاجش للدلك. غادي نديرها في هكا فين اليمونطير ولا في بلاستيكه اللي متواجد، وغادي نخليوها كما قلت لكم واحد نص ساعه ترتاح، ونرجعوا ان شاء الله باش
باش نشكلوها مع بعضياتنا. كما قلت لكم انا خليتها 45 دقيقه. غادي نجيبها، هذه كتولي مطلوقه، شفتي؟ غادي ناخذ غير نسيس كويسه، ونخلي الاخرى. يمكنكم تقسموها، يعني تقسموها القياس اللي بغيتو وديروها في كونجيلاتور، وتتبغيوها عاد جبدوها هكا عجينه وتخدموا بها. بسم الله. بغيتو تطلقوها فوق يعني فوق بابي سور هذاك بابي كويسون، بغيتو ديروها ما بين جوج ميكات، انا غنكتفي غير هكا بالطحين. كما كتشوفوا كتجي رطبه، يعني ما كتمحلنا ما حتى حاجه. انا جبت هاد القوالب هادو هاد الشكل هكايا، غنديرهم بهذا الشكل. نتوما ديروا اللي عندكم، ممكن ديروها وحده كبيره كما قلت لكم. هادو ما كنرققوهمش بزاف، ما فيهمش الزبده كتعاوننا في النفيخ، ما فيهم البيض وما فيهمش الخميره بيان سور. ما البيض حتى هو غادي يعاوننا ان شاء الله باش تنفع. غير هكا ما نرقوهمش بزاف وما نخليهمش بيان سور غلاظين باش ما يجيوناش مدقسين. فوالا نتوما كي كتشوفوا. انا غادي نجيبها لكم حداكم، شفتوا؟ هذا هو القياس. نضرب هاد الجنيبات، ندير واحد لاستيوس اخرى ما عرفتش واش كنت قلتها لكم فاش صيبت لاباطا بيتزا، مي في تكرار فائده اللي ناوليكم. الوغ من نصايبو هكايا باطا كيش ولا باطا بيتزا، يعني اي حاجه هكا كتطلق وبغينا نطبعوها، انا طلقتها دابا ياك، ما نجيش اونطبع لان الا طبعت غادي تجي ليا. الوغ شنو غندير؟ غادي نهزها هكا ياك، نعاود نحطها في البلان طرافاي ديالي، وديك الساعه غادي نطبع. بسم الله. هانتو شفتوا ما كتجمعش، اما الا كنتو طالقين في الطياب كتجمع ليكم. غادي نحبس باش نوريكم. بسم الله. انا غادي نشدها، اما غادي نجيب لو مول ديالي ونحطو هكا لداخل، ولكن انا لاستيوس اللي كندير بيني وبينكم كنشد واحد الطريف ديال العجينه ياك، كنديرو في شويه ديال الطحين وكنبقى نلبس به. هانتوما كيتلبس بسهوله، ما كنبقاش محنه معاه نهائيا. بيان سور هذا ما غاديش نعاودو نطلقوه مع العجينه، لا صافي، هذا غادي نخليه كونداني غير لهاد. هانتوما نعاود معكم وحده اخرى، كنحطو ياك، وكنجيب طريف ديال العجينه ديالي وكندوز الجنيبات هكا. هانتوما شوفوا كي كيتلبس. وواحد الحاجه اخرى غادي نعطيها لكم، يعني كنخليو شويه طالع هاد ديال الكيش، غير واحد شويه كيجي زوين ان شاء الله. حنا غنشوفوه اونصون. ندير معكم حيده مدوره. بالنسبه للسيركل كتاخذوا دائما السيركل كيكون كبر من لو مول ديالكم باش كيقدكم. درتها شفت الطحين مزيان صافي. ها هو شتي صافي. كنحيد هاد ليكسي وكنبقى غادا بهاد هكا حتى كنكمل كلشي ديالي. كما قلت لكم هذا غنخليه شويه طالع، كنبرك هكايا وكنخليه شويه ماشي بزاف. هانتوما شتي
وصافي انا غادي نكمل ان شاء الله، ونتلاقاو ان شاء الله من بغيو نطيبوهم. غادي نتكهم وغادي نتقلهم، غادي نشوفوا مع بعضياتنا ان شاء الله فين هو. كيف ليا الصاف. قلت لكم غادي ان شاء الله غادي نتقبوهم بالفرشيط، وغادي نتقلوهم باي حاجه عندنا، حماص ولا انا دايره خليط من كل شيء، وصافي نطيبوهم واحد 15 مينوت هكاك على حساب كل واحد. وهذا والفران ديالو كنطيبهم ابلون بيان سور. يلا نكمل ان شاء الله ونتلاقاو من بعد. بالنسبه لهاد العجينه هذه كنجمعوها هكايا ونديروها في بلاستيك، كنخدموا هذه على ما ترتاح هذه وحنا غاديين هكاك. انايا الطاوله الاولى راني طرحتها، وهذه الثانيه انا ثقبتها بيان سور وثقلتهم كما كتشوفوا. انا دايره خليط هنايا ديال اللوبيا الحمص، المهم نتقلوهم وخلاص. هادي غادي نطرحها دابا وغادي نكمل. هانتوما كما كتشوفوا راني باقي شويه، باقيه غير شويه ديال العجينه، حيت الفران عندي فيه غير جوج طاوات. راه غنسينهم حتى يطيبوا ونطرح هادشي اللي بقى، ونتلاقاو ان شاء الله باش نشوفوا الشكل النهائي ديال اللي كيجينا بلا زبده. كيجيو يعني كيجيو كاس واحد، وهما الحمد لله حتى وحده فيهم ما هبطات يعني، الحمد لله. وهانتوما كيجيو مقرمشين. هانتوما راني حليت وحده باش نبين لكم انهم يعني كيجيو مرقين. شتيو يعني واخا رغم انهم غير بالزيت فكيجيو زوينين فعلا، كيستحقوا التجربه. نتمنى من الله ان الوصفه ديالي ما تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها في بيوتكم. وهذا الشيء اللي كاين، هذه هي وصفتنا اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في وصفه قادمه وفيديو اخر. لهنايا الحلقه الماشيه. نتمنى من الله انكم تدعموني وتلايكيوني وتخليوا لي تعاليق اللي كتحفزني دائما باش نعطي اكثر واكثر. خليت لكم راحه الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.